يا هلا، شلونكم اصدقائي؟ جمعتكم مباركة. اليوم 3/2/2023، راح اخذكم جولة جديدة بسوق النهضة. علي الكروة وعليكم المشاهدة. عندكم هذا ال oven، طبعا هذا سانيو مال مؤسسة قديم، هذا بلادي، هذا على 40,000. عندكم هذا counter، ايش قد سعره هذا ابو سيف؟ هذا 250. 250. عندكم هذا تقريبا تسع مقاعد، 205، 275. عندكم هذا sink مرمر على 130 ألف. عندكم هاي الكابسة مال صاج، قد سعرها؟ 25. 25 ألف. عندكم هاي بلازما، هاي ب 80 ألف كاملة هي. هذا التنور هذا على 15 ألف. عندكم هذا جهاز، هذا الرياضي، هذا مال معدة، هذا على 10,000 دينار. عندكم هذا الدب، هذا على 40 ألف هذا.